سلام les filles، j'espère تكونوا bien، تكونوا غاية وتكونوا ملاح. La vidéo تاع اليوم c'est les achats اللي درتهم تاع la vaisselle رمضان، مشترياتي لرمضان. راني retard، شريت vraiment retard la dernière semaine تاع هاد la semaine. عندك كنت نشري، شريت من magasin في السانية. Le magasin هذا جاي en face la poste، normalement il est connu في السانية، normalement سمو جوهرة انا مانيش غالطة. دوك نوريكم درت un tour في ال magasin، filmيت لكم باش تشوفوا شا عنده avec des quelques prix et même الفيسبوك تاعه، en cas وحده تبغي تشوف c'est فيسبوك هكا pour avoir des idées، nouveautés، هاك يدخل حاجه يحطها bien sûr. Sinon نوري تشوفوا الاول la vidéo et après نوريكم شا شريت. قبل ما نبدا لكم la vaisselle اللي شريت رمضان، غادي نوريكم هذا ال four شريته. شوفوا طاه، c'est mon mari اللي شراه، طاه الزجاجه بالمقلوب، فيناك مكتوبه بالمقلوب. المهم ما غاديش نخليه في la cuisine، غادي نديرها في البالكون. هو دايرين les becs soit gaz butane soit gaz de ville. انا قلت له دير لي gaz de ville parce que gaz butane خفت تكمل لي قرعه ونحصل، en plus نخاف من القرعه، c'est-à-dire je préfère gaz de ville. دوك نديرو في البالكون، ما غاديش نديرها في la cuisine. كاين trois، كاين moyen هذا، وكاين صغير، وكاين le plus grand. علاش شريته؟ Parce que العام اللي فات في رمضان حصلت الغاز، four تاع ال gazinière تاعي هبلني، vraiment هبلني، surtout مع الكاطو تاع العيد حصلت معاه. ولا يطفالي. Je pense كاع هادو ال problème تاع les gazinières، تشعلي من الفوق يطفالك من التحت. المهم un problème و ça y est. Alors انا ma belle-mère، الله يكثر خيرها، هي اللي قالت لي: شوفي بنتي، y a pas mieux que هادو، هما عندهم في الدار واحد كبير، bien sûr ماشي قد تاعي، هذا moyen. قالت لي هذاك طيب لك غايه، قالت لي surtout تبغي ديري شاميه، ديري كاطو، المهم طيب اللحم طيبيه، طيب غايه. المهم الناس اللي موافين به يعرفوا بلي مليح. Alors انايا قلت نشري واحد، هذا moyen، شريته من الحاسي. الكبير فيه 12,000 حتى 15,000، ça dépend les magasins. انا اللي شريت عليه كان يبيع الكبير 12,000، le moyen كيما تاعي 7500، والصغير vraiment صغير pour couple normalement 5000 دينار. انا شريت هذا 7500. ان شاء الله c'est-à-dire نطيب فيه ونقول لكم الى مليح ولا ماشي مليح، mais normalement كاع شكروا فيه وكاع قالوا مليح. ودخلت ma belle-mère قالت لي مليح، ودخلت فيسبوك شفت اللي شارينهم كاع قالوا لكم مليح. غادي نبدا لكم بهذا اللي شفتو في la vidéo دروك، c'est-à-dire service تاع اللبن. كاين هكا في ال doré، دوك نوريكم، وكاين في ال noir. انا شفته في ال doré، نوريكم هنا. يجي كاين يجي هكا مخدومة بال noir، وكاين اللي مخدومة بال doré. انا عجبني بال doré. En plus لقيت des assiettes كيما هكا، كيما دوك نوريكم l'assiette. قلت هذيك يجيني ensemble. انا خممت للسحور، قلت مع السفه هذا يجي شباب هكا. Le prix تاعه كاين اللي عاقل على le prix تاعهم، كاين لا. هذا اللي عاقل على le prix تاعه c'est 2000 دينار. شوفوا ها voilà، و l'assiette هاي là، c'est la même modèle، c'est-à-dire le même motif جاي هنايا، جاي في les verres، جاي في l'assiette. عجبتني، قلت هذيك هي للسحور نسحروا بها. L'assiette normalement 600 دينار لا مانيش غلطه، parce que كاين 3 formats، كاين moyen وكاين كبير. Je pense هذا تاع 60، OK، لا، هذا تاع 50 وكاين تاع 60. المهم entre 50 et 60، mais ال service اللي عاقلة c'est 2000 دينار. شريت تاني هذا support باش assiette support، فيها هكا support، راكم شايفينهم. هذا عجبني، كنت ندير فيه les salés، ندير فيه les desserts تاع دوك les verrines الصغار. المهم انا غير شفته قلت هذا نسحقه. ماشي تاع غالي، شريته 500 دينار، mais ماشي كبير، غير صغير، ماشي كبير. ما باش est-ce que يبان لكم كبير، المهم هو ماشي كبير، غير صغير. قلت معليش يجي شباب. الموديل عجبني simple، قلت نسحقه. Toujours مع ال magasin تاع الصينية bien sûr. وال prix تاعه كيما قلت لكم 500 دينار، 50,000. كاين تاني هادو les cuillères تاع ال dessert شريتهم. هادي يبيعهم ب la pièce، يبيع ب la boîte فيهم 6، mais هادو ماشي كيف كيف. La boîte فيها les fraises، فيها والله ماني عاقله، المهم فيها plusieurs. ولا بغيتي زعما تشري ب la pièce 150 دينار، 15,000 وحده، وتختاري اللي يعجبوك. انا بغيت في ال rose، حاجة في ال rose هكا. لقيت هذا تاع دونالد جايين، كاين اللي فيه fraise، كاين ما فيه والو، كاين اللي فيه cœur. شريت 6، normalement 150 دينار la pièce، تجيني 900 دينار، هذيك هي 900 دينار. المهم هادو pour les cuillères تاع ال dessert اللي شريتهم. نوريكم واحد ماشي service، هو حاطه وانتي ديري وحدك service. انا درت وحدي genre service، درته لرمضان. عجبني ال modèle parce que فكرني الموديل هذاك تاع بكري تاع ma grand-mère الله يرحمها، كان عندها هذاك style. Mais شتاه جاني كيما الموديل تاع بكري، عجبني. ماشي هذوك les modèles اللي راهم يدوروا بزاف في les réseaux sociaux. هذا الموديل عجبني، il est simple وتاع بكري وعجبني. دوك نوريه لكم. ها هو les filles، le service اللي قلت لكم شريته. Ce n'est pas un service، انا اللي درت، c'est-à-dire درت chaque assiette، درت deux quatre هكا ودرت genre service. عجبني بزاف الموديل، كيما قلت لكم موديل جاني تاع موديل شباب تاع بكري، تاع كيما نقولوا كلاسيك، حاجة شابه. Surtout les détails اللي فيه هنا doré عجبني. هنا tout le tour les assiettes كاع فيهم ال doré، وهادو les fleurs عجبوني، جايين في الموف. بكري كانوا كاينين هكا، راني عاقلة انا، je me rappelle بكري جداتي كان عندها هاد الموديل تاع les assiettes هكا، يجو هكا. دوك نوريكم شحال شريت و les prix. Normalement راني عاقلة على quelques-uns و même هو خلى لي c'est-à-dire les prix في les assiettes. ونقول لكم نبداكم بهادو les assiettes ovales creuses. هادو les prix تاعهم ها راه خاله، c'est 450 دينار، 45 000. هادو 450 دينار، 45 000. وهادو شي deux، وهادو قلت هادو pour الطاجين مرقه، c'est-à-dire parce que شوفوا ترفد creuses. كاين صغار عليهم، انا ماشي صغار، شي directement كبار. هادو normalement 350 دينار، لا مانيش غالطه، parce que prix ماشي عندي، mais à peu près ني عاقلة بلي 350 دينار، 35 000. هادو صغار بزاف، عجبوني، قلت ندير فيهم التمر، ندير فيهم فلفله. هادو 15 000، 150 دينار. هادو نوريكم. Après تاني هادو شريتهم pour la salade، normalement نديرو بيهم ال salade. هادو 400 دينار، 40 000. هو ال prix راه عاد قاعد. C'est les assiettes هادو جايين plates، les assiettes plates ovales. هادوك لا، هادو creuses، ماشي كيف كيف. Même هادو ما جايينش كيف كيف la dimension، هادو كبار على هادو، c'est-à-dire هادو شوية كبار على هادو. المهم هادو pour les assiettes. و les bols، عجبني الموديل، عنده deux bols، عنده les bols وحدهم هكا simple، نحل لكم نوريكم، وعندهم des bols اللي بيهم couvert كيما هكا. تكون نحل لكم نقلع سكوتش ونوريكم. Pour les bols شريت 6 كيما كنتو تشوفوا، شريت هنا 2 في 2 في 2، 6. كاين موديل ينباع وحده، ماشي كيما هكا، ينباع وحده، قال لي 15 000، 150 دينار. تشوفوا هذا يجي هكا، غير هكا. وكاين هذا الموديل اللي يجي به بال couvert تاعه، هذا قال لي 25 25 000، 250 دينار. انا عجبني، قلت قبل المغرب هكا ب 5 minutes ولا 10 minutes، ça dépend. المهم تحكبي الحريره تاعك وتغطيها هكا وتقعد، normalement تقعد سخونة ما تبردش. هذه هي، على بها عجبوني وشابين هكا، c'est présentable و ça change على les bols الوالا اللي عندنا كاع عندنا. هذه ça change شوية هكا. هادو هما pour service تاع رمضان ان شاء الله اللي غادي نحطه في رمضان. دوك نوريكم اش بقى لي. بقاو لي تاع les épices، ما شريتهمش من عندهاش، مع un autre magasin. و tapis، هذا le tapis déjà وريته لكم في الانستغرام، اللي تبعوني في انستغرام يعرفوا باللي شريته عنده quelques jours. هو اللي بديت به، c'est-à-dire الفال، c'est-à-dire ما كنت ما شاريه والو، غير شفت عجبني، قلت نشري ال tapis تاع la cuisine parce que الولا خسروا لي بالغسيل بزاف، خسروا لي. قلت انا نعاود نشري واحد رمضان. شريتهم 3 pièces 2000 دينار، les 3 2000 دينار. كاين هذا هو الكبير وكاين زوج صغار، دوك نوريكم جوج صغار. وهذا مكان، هذا هو. وكاين plusieurs modèles عندك، كاين تاع كوب كيك، كاين تاع les macarons، كاين plusieurs، كاين clair، كاين foncé. انا عجبني هذا، اش عجبني. وهادو les deux اللي ندير، واحد عند دخلة تاع la cuisine وواحدة عند دخلة تاع البالكون تاع la cuisine. راني دايرة deux. donc الاخر هذا باش تشوفوا غاية ال rideau، ها voilà، كاين c'est le même modèle، c'est le même شولا، هذاك جاي كبير وهذا جاي جوج صغار. نكمل لكم la vidéo les filles بحاجة التالية اللي شريتها، c'est هاد ال tablier شريته من La Bastille، magasin La Bastille. دوك نوريكم، عندهم plusieurs modèles، mais انا عجبني الموديل تاع flamant rose. دوك نوريلكم، نقلع l'emballage ونوريلكم. ها هما les trois اللي كاينين. انا عجبني هاد ال modèle، en plus prix n'est pas cher، c'est 300 دينار، 30 000. عجبتني، قلت ندير بيه فيها الفال رمضان. عندي les tabliers mais قلت معليش نزيد شي وحده. دوك نقلع l'emballage نوريكم كي جاية. هذه هي les filles، هاي جبدتها لكم، جبدت لكم باش توريو تشوفوا. كيما قلت لكم جاية flamant rose. شو est-ce que يبان لكم flamant rose؟ ماشي يبان لكم. وافيه، انا كنت خايفة منها parce que خاطر شريت تاني طابلي كيما هاك ماشي وافيه. هذه لا، bien زاده عريضه. نبغي نكون في الدار نكون à l'aise، ماشي حاجة مزيره عليا. Alors عجبتني، en plus ماشي غاليه، 300 دينار. وال tissu تاعها هاي ينغسل، يصدق ماشي كيما هادوك تاع الجلد. هادي ماشي جلد. ماشي بلاستيك، هادي des genre tissu تاعها مليح. المهم هذه هي، هادو مصوالح اللي شريتهم رمضان. ان شاء الله تخلينا بالخير يا ربي، وان شاء الله كيما نقول لكم هادو صوالح غير زيادة et ماشي nécessaire. ايوا حنا صاي ولفنا العادات تاوعنا وعقليتنا، كي يدخل رمضان نشرو ماعين جدد، نشرو حاجة جديده، نبترو، نديرو كل شيء. المهم ان شاء الله تخلينا بالخير وبالصحه ان شاء الله يا ربي. هذا مكان، وان شاء الله beaucoup plus ان شاء الله واحد يقعد بصحته و bien entouré، هذا هو le plus important. وصحة رمضانكم، وما تنسوش les filles الا بغيتو تتبعوني في الانستغرام، وثاني الا بغيتو تاني ما تنساوش ديروا les j'aime وديروا les commentaires، ونقولكم à la prochaine. تهلاو في رواحكم.